السلام عليكم اصدقائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بافضل حال ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله هذا الفيديو مخصص للاساتذه اللي اليوم ان شاء الله غادي نشوف واحد ليكزامبل ديال فيش بيداغوجيك ديال لي كونترول. كيف ما كتعرفوا المفتشين تيجيونا شي خطرات في المرحله ديال لي زيفوليسيون، وبيان سور تنكونوا مطالبين باش اننا نقدموا لهم الفيش بيداغوجيك ديالنا. الوغ انا اليوم غادي نتقاسم معكم هاد لافيش، واكيد مرحبا بالتعاليق ديالكم والملاحظات ديالكم باش نتقاسموا الافكار ديالنا وهكا نزيدوا لقدام مجموعين. مرحبا بكم معايا. الوغ هذه هي الفيش ديالي. بالنسبه لي ديسيبلين نورمالمون تنديروا لي ديسيبلين اللي تيكون عندنا فيهم الامتحان. حنايا راه تنديروا في كامير، كونجوغاسيون، اورتوغراف، فوكابولير، ليكريتور، كوبي، la lecture, expression orale, poésie, expression écrite ou la dictée. بالنسبه للوبجيكتيف، شنو هو لوبجيكتيف ديال الكونترول كونتينيو؟ انا دايره هنايا كونترول كونتينيو نيميرو 1 سيمستر 1 بيان سور، لحقاش غادي مطالبين بها دابا. بيان سور كو حنايا ما غاديش نبقاو نبدلو لافيش ديالنا. هاد لافيش هادي نقدر نخدم بها الكونترول الاول، الثاني والثالث وحتى الرابع. داكوغ. قلنا شنو هو l'objectif ديال لي كونترول كونتينيو؟ c'est évaluer les progrès et les acquisitions des élèves. d'accord. alors كيفاش كدوز الحصه ديال هاد لو كونترول هذا؟ انا هنايا درتها سو فورم دان طابلو فيه activité de l'enseignante ou bien l'enseignant bien sûr, ou l'activité de l'élève ou bien activité de l'apprenant. بالنسبه في les activités de l'enseignante c'est كنكتبوا هذاك الشيء اللي كنديرو. c'est distribuer les copies du contrôle, faire une lecture magistrale, relire et reformuler les consignes. هنايا تنعاود نقرا وتنعاود نصيغ هذوك الاسئله الصعابين بطريقه واحده اخرى باش يفهموا التلامذ. فهاد الوقيته التلامذ شنو كيديروا؟ بيان سور écoute attentivement. هنايا درتها على 3e personne du singulier، تقدروا ديروها على 3e personne du pluriel. ومن بعد je demande aux élèves de réaliser les exercices. Bien sûr, réalise les exercices. Et la dernière étape, ramasser les copies. هكا غادي نكون ساليت شنو عندي في كل لي زيتاب ديالي. دابا غادي نشوف كل نهار شنو غادي نبقى ندير. الوغ هاد لافيش هادي راها صالحه لا سيمين ديال لي زيفاليوسيون كامله، لحقاش عندي كل نهار شنو كندير. lundi par exemple الا بديت lundi نتوما خلاص فوق ما بديتو غادي تحطوا compréhension de l'écrit, grammaire ودرت لا correction collective. ما كنتوش كديروا لا correction en même temps ما تكتبوهاش. بديتي بلا كاين اللي كيبدا بإكريتور بلس grammaire يديرها على حسب نتوما باش كتبداو. vous avez la liberté totale. بالنسبه للمغربي conjugaison plus orthographe plus la correction collective. كاين لي لورتوغراف تيدير معاه ديريكتومون لا ديكتي يديرها. المهم نتوما تبقاو تحطوا كل نهار شنو كديروا. وهكا غنكون ساليت لافيش ديالي. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو كيف ما العاده، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. au revoir.